استاذه هبه. ازي حضرتك يا استاذه؟ معلش. بصي يعني اغلبيه اللعيبه بتاعت النادي الاسماعيلي اغلبيه اعمارها تتراوح من 21 سنه. تمام. صحيوا ولقوا نفسهم ان هم مطالبين ان هم ينقذوا النادي الاسماعيلي، مفيش غيرهم. هل اللعيب او سن اللاعب الصغير نقدر نتعامل معاه ازاي نفسيا او نؤهله نفسيا ان هو يبقى موجود في نادي بحجم النادي الاسماعيلي؟ لازم كل نادي يبقى حاطط دكتور مثلا لتأهيل النفسي للعيبة، ده عشان يعرف يعني يأهل اللعيبة ان هم يبقوا داخلين. دكتور يعني نخلي دكتور في النادي ازاي يعني؟ لا، ده بيبقى فيه قسم تأهيل نفسي، ده لازم كل نادي لازم يعمل حاجة زي كده. يعني يبقى ده في موجود النوادي الجهاز الكبيرة على فكرة بيعملوا هنا في مصر. في النوادي الكبيرة هنا؟ في النوادي الكبيرة. طب الدكتور ده بيبقى في الجهاز الفني يعني ولا ملهوش اختصاصات في الجهاز هو الفني؟ اختصاصه ان هو بيمسك اللعيبة، كل لعيب بيأهله نفسيا، وقت الغضب تعمل ايه، وقت لما يبقى في حواليك دوشة تعمل ايه. يعني بيأهله في كل خطوة بيعملها، بيديله زي نصايح يمشي عليها. طيب جانب تاني، ايه اللي يخلي لعيب مثلا مش شرط يبقى صغير، لعيب دولي مثلا يبقى عنده ضغط نفسي او يخرج عن اعصابه في الملعب؟ دي حاجة بتبقى غصب عنه، لان هو بيبقى قدام جمهور كبير جدا، بيبقى هو حاطه في مكانه ان هو لازم يكسب، فده بيبقى موتره نفسيا. وبرده بيبقى خايف جدا ان هو يفشل، ودي حاجه طبعا ممكن تجيب له احباط، فده برده بيوتره نفسيا. تجيب له احباط؟ لعيب دولي يجي له احباط؟ ده المفروض لعيب دولي ده يبقى مؤهل نفسيا. ماشي، بس في الاول في الاخر انسان، ما هو يبقى يعني هو قدامه جماهير كبيره جدا كتير جدا، حاطينه في مكان ان هو يبقى يعني يكسب الماتش، فبرضه يعني دي حاجه تجيب له احباط لو هو ما اداش حلو. بس الضغط الجماهيري، بما انك بقى بتقولي ضغط جماهيري، الضغط الجماهيري بيبقى ليه عامل نفسي على اللعيبه؟ اكيد الضغط طب بيبقى الجماهيري بالسلب ولا بالايجاب؟ والله هو حسب نفسيه كل لاعب. يعني في لاعب يقدر يعني يأدي تحت ضغط، مفيش مشكله، عادي جدا، بالعكس ده بيديله يعني زي دفع ان هو يكسب ويأدي اكتر. وفي لاعب تاني لا، الموضوع ده بيوتره نفسيا جدا، بيخليه ممكن ما يتصرفش صح، ما يبقاش كل خطواته محسوبه، بيبقى فيه برضو بيعم عليه التوتر. بس طيب في حاجه تانية مهمه، الضغط يعني العامل البدني مهم في النفسيه للاعب؟ اكيد دي يعني حاجه مهمه جدا، ان اللاعب لازم يبقى ساعتها نايم كويس عشان جسمه يبقى كويس مرتاح، وطبعا هم بيسافروا كتير والحاجات دي بتأثر عليهم، فلازم يبقى حاطط رينج معين للنوم كويس، لان هو برضو يعني لازم يبقى الحاجات دي ملم بيها جدا، ملم ان هو يبقى مؤهل بدنيا عشان يقدر يتعامل نفسيا. لان لو هو جسمه مرهق غصب عنه اي حد هيكلمه كلمه حتى لو عاديه هيتعصب عليه غصب عنه. دي حاجه احنا كلنا كبني ادمين، لو حد مرهق مش نايم كويس، مش اكل كويس، كل الحاجات دي، مش شارب ميه كويس، كل الحاجات دي بتوتر، بتأثر نفسيا على بتوتر ولا بتأثر نفسيا؟ ما هو ده التوتر والتأثير النفسي الاثنين جزء لا يتجزأوا من بعض. الاثنين بمعنى ان التوتر بيخلي الواحد يبقى عقله في حاله رد فعل مثلا هجومي فجاه، رغم ان ما فيش حد يكون مثلا عمل له حاجه تخليه يهجم، يعني يتكلم بطريقه مش كويسه، يعمل رد فعل مش كويس، بس ده ناتج عن ان هو متوتر. ده ناتج التوتر. والناتج النفسي؟ والناتج النفسي ان هو يبقى مثلا نفسيا بقى ممكن يكون نفسي اجتماعيا، مش شرط يعني يكون في وسط اللعيبه ما بينها وما بين بعض، ممكن يكون اجتماعي، يعني مثلا صحابه الناس اللي حواليه ممكن ده يكون اثر عليه نفسيا، فبالتالي برضو ده ما عرفش يتخطى الموضوع ده، اثر عليه نفسيا. يعني الضغط المستمر على اللعيبه بيأثر على تصرفاتهم وافعالهم. دي حقيقه؟ طبعا. ازاي بقى؟ يعني كل لاعب لو هو يعني في فتره كده لازم الواحد يبقى يقعد يعني يقعد يفكر قبل ما يعمل اي رد فعل، لان كل رد فعل بيقعد يتفكر ولا لازم يقعد يفكر قبل ما ياخد رد فعل؟ تفرق؟ لا، يقعد يفكر قبل ما ياخد رد الفعل.
يعني لو حد عمل فعل معين بيستفزوا بيه، لازم يقعد يفكر قبل ما يعمل رد الفعل. يقعد مثلا 5 ثواني يفكر يعمل مثلا. لازم هو يبقى متدرب على حاجه زي كده برضه. لازم يقعد يفكر، ياخد نفس عميق، يفكر يقول مثلا يقدر يفكر ازاي يا فندم وهو عنده ضغط من ده ومن جمهور ومن اداره ومن مثلا من جهاز فني، من حياته الشخصيه، يقدر ازاي دي يفكر حاجات فيها؟ بقى، دي حاجات لازم يبقى هو عامل حسابه عليها، متمرن بقى في تمرينات للنفس، في تمرينات للراحه الذهنيه. كل الحاجات دي لازم هو يبقى متدرب عليها. عشان كده بقول لك لازم يبقى في اي نادي دكتور تأهيل نفسي. تأهيل يعني نفسي ده كله مرتبط ان انا ابقى عندي في الجهاز الفني مثلا اخصائي نفسي يعني مخصص ان هو يقعد مع اللعيبه ويتكلم يعرف معاهم. ازاي يقول لهم ازاي يمتصوا غضبهم، لان طبعا اكيد في حاجات كتير جدا هتستفزهم. انا خدتها من وهيبقى حضرتك، الموضوع ده مهم جدا يعني. انا من خلالي لازم اناشد بيه ان هو لازم يبقى في كل جهاز فني خبير نفسي زي ما بيقولوا، وفكره ممتازه، فكره هايله. فعلا. طيب يعني انت دخلتيني برضو في حته تانية، التغذيه او الميه او الحاجات دي، ايه علاقتها بالنفسيه برضو اكتر؟ يعني فيديني اكتر بالموضوع ده. لازم اللاعب لازم يبقى، او اي لاعب يعني لاعب رياضي، مش شرط لاعب كوره بس، احنا بنتكلم حتى لو لاعب رياضي، اي واحد رياضي لازم يفكر ازاي يدخل جسمه الاكل الصحي. لان تمام. الاكل الصحي ده هيخليه ما يتوترش، ما يتعصبش، ما يهدى. يتوترش بقى بالاجزاء اللي انت قلتيها، اه ان هو مثلا يبقى متوتر، او الفرق بين التوتر والعصبيه، صح كده؟ اه طبعا. ولو هو اكل مثلا مش كويس، يعني مش صحي بمعنى اصح. بيأثر عليه؟ طبعا. معقوله؟ اه طبعا. يعني هو لو انا اكل اكل اكله مش صحيه تأثر عليا نفسيا؟ تأثر عليك نفسيا وتأثر عليك جسمانيا. تحس ان الواحد همدان لو اكل مثلا سكريات كتير، لو اكل نشويات معجنات كتير. كل الحاجات دي بتأثر عليه جسمانيا، بيبقى مش قادر يتحرك، بلس كمان بيبقى مش قادر حد يتكلم معاه نص كلمة، بيبقى على اخره. فطبعا الاكل والتغذية مهمة جدا جدا للاعيب الكورة واللعيب الرياضي اللي هو بيحب الرياضة. طيب حاجه تانية بقى مهمه، اسيطر على نفسي ازاي في حته ان انا مثلا مش مؤهل نفسيا النهارده فانزل الملعب، ازاي اقدر اسيطر على نفسي؟ لازم كل واحد قبل ما ينزل من بيته، مش ينزل الملعب بس، ينزل من بيته لازم يبقى عارف. كل شخص عامه، مش كل شرط لعيب شخص الكوره مش بس. شرط. لازم يبقى متأهب انه حد اكيد هيستفزه، لازم يشوف هيتعامل مع ده ازاي. حد هيقول له كلمة ما تعجبوش، لازم يشوف هيتعامل مع ده ازاي. كل الحاجات دي هتخلي الواحد، دي تمرينات، هي كل الحاجات دي تمرينات وهتيجي مع الممارسة. يعني لازم يبقى كل واحد عارف ان هو الحاجات دي طول ما هو قاعد يعملها، يفكر انا لو حد استفزني هعمل ازاي، رد فعلي هيبقى ازاي. الفعل ده لازم رد فعلي يبقى هادي، ما يبقاش منفعل. لازم مخي يبقى شغال، ما يبقاش هو المتحكم فيا. يعني رد فعلي ما لازم انا ابقى متحكمه في رد فعلي انا، ما يبقاش هو اللي بيمشيني اللي قدامي من الفعل بتاعه. حضرتك رابطه التغذيه يعني بكل كلامك رابطه فيه التغذيه السليمه. عايزك أساسي. تكلمني شويه عن حكايه التغذيه دي شويه في العامل النفسي. والله هو التغذيه، يعني فيديني اكتر بيها او انصحيني اكتر. والله اي حد لنفسي، مش شرط لعيب كوره يعني. اي حد عايز يبقى بصحه كويسه، عايز يبقى مش متوتر، الثبات الانفعالي بتاعه حلو كويس يعني. لازم يخلي باله من كل حاجه بيدخلها في بقه. لازم اي حاجه تدخل الامعاء لازم الواحد يبقى مفكر فيها. ومرتبطه بالفكره، انا خدتها منك اهو دلوقتي بس معلومه، يعني التغذيه مرتبطه بالفكر. لان الامعاء، اي اكل بيخش الامعاء بيدي اشاره للمخ على طول، انا مش مبسوط لو اكل وحش، معقوله؟ انا مش مبسوط. فبالتالي المخ بيترجم الموضوع ده، لا خلاص انا هتنرفز، انا هتعصب، انا هبقى كسلان، انا مش هتمرن. ده لو اكل وحش. طب لو اكل حلو او صحي، خلاص لا يبقى هو ده مديله باور ان هو يدي اكتر في التمرين، مديله باور ان هو يتكلم مع الناس وهو عنده طاقة ايجابية، يتكلم مع حتى نفسه، يحس ان هو نفسه راضي عن نفسه. يعني انا ابقى راضي عن نفسي، ان انا لازم اأهل نفسي الاول، تغذيه سليمه، رياضه سليمه، ابعد، يعني ازاي ابعد برضو عن الضغوطات دي شويه كده يعني.
ما هي برضو الضغوطات دي لازم الواحد يبقى من نابع من جواه ان هو عايز يعمل، زي مثلا ما يفكرش في اي حاجه تضايقه. يعني حتى طبعا احنا كلنا في عندنا حاجات بتضايقنا طبعا يعني. يعني ايه ما افكرش في حاجه تضايقني يا دكتور يا استاذه هبه؟ يعني لازم لو في حاجه مثلا حد ضايقنا باي حاجه، ما نخليش عقلنا يفكر احنا ازاي مثلا. واحنا بنفكر غصب عننا، ما هو بقى غصب ده عننا، بقى وبنزل تمرين. في توتر وبنزل في شغل. انا بتكلم عني بقى، مهم. مش بعيد عن الكوره خالص وبعيد عن الرياضه خالص. مهم. انا نفسي لما بنزل لازم يبقى في ضغط وفي تفكير كتير، بفكر كتير جدا يعني. ما هي دي بقى بتيجي عن طريق الممارسه، ما هو ده تمرين، انت بتمرن نفسك انك ازاي. يعني العامل النفسي ليه تمرين؟ طب العامل النفسي ليه تمرين، العامل الذهني ان انا ما اخليش مخي 24 ساعه في 24 ساعه بتفرق. بيفكر. ايوه، نفسي ده اللي هو انا نفسيتي دي يعني كويسه، نفسيتي متضايقه، نفسيتي زعلانه، المود بتاعي عامل ازاي. لكن العامل الذهني انا هتصرف ازاي في الموقف اللي بتقابلني. موقف مثلا قابلني سواء موقف لازم سلب او اربط ايجاب. الاثنين ببعض. سواء موقف سلب او ايجاب، ده تمام. هتصرف فيه ازاي، ده بقى محتاج برضو تمرين ذهني. بص، هو التمرين يعني كل الناس فاكره ان التمرين تمرين بدني بس، انا هروح الجيم هلعب رياضه مش عارفه ايه، هو ده التمرين البدني، هلعب كوره اي حاجه من الحاجات دي. لا، هو التمرين تمرين مش بدني بس، التمرين النفسي والتمرين الذهني بالظبط زي التمرين الرياضي. امرن نفسي ازاي؟ تمرن نفسك ذهني ولا بدني ولا ذهني. ذهني، لازم نقعد نفكر. لو مثلا يعني حد انت ممكن برضه بدني ممكن ايوه، كل حاجه ليها تمرينات وتمرينات بسيطه، قولي لي ازاي امرن وهي نفسي. عاده يعني. امرن نفسي انا كايمن ذهنيا مثلا. لو مثلا حد ضايقني، ما اقعدش افكر كتير جدا في الحاجات اللي هو ضايقني فيها، بالعكس اقول خلاص انا مش هتعامل معاه تاني، اقعد بقى افكر في الحل الايجابي. ما اقعدش اقول لا انا هو ضايقني في كذا فلازم ارد له الفعل بتاعي، وده ارد الفعل بتاعي اقوى من بتاعه، وافكر ازاي اذيه. كل الحاجات دي هتتعبني انا شخصيا. طبعا هتعبه، بس طبعا هتعب نفسي الاول. طب وليه؟ ما انا ممكن اعود نفسي ان انا خلاص انا هفكر ازاي يعني ابعد عن الحاجه اللي تاذيني. تمام. بس ده اهم تمرين في العامل النفسي، ان انا ابعد نفسي عن الضغوطات وما يشمل واي حاجه تاذيني. انا عارفه ان الناس كلها مضغوطه، وكل واحد مضغوط في كل مجال مثلا فيه، بس لازم ده تمرين لازم الواحد يعمله لنفسه قبل لاي حد تاني. طيب يعني ممكن برضو يعني حته تانية برضو نيجي نحسبها مثلا بان انت قلتي مثلا ايه شخص مضايقني لازم ابعد عنه. تمام. فرضنا انا من تفكيري بيحصل، يعني كلنا كده، من تفكيري بيوهم لي ان انا مثلا لا انا مضغوط، انا مش طايق نفسي. بتتعاملي مع الحاله دي ازاي؟ بنقعد نفكر، بنقعد ندي 5 ثواني. لو انا مثلا حد ضايقني نقعد ندي 5 ثواني في الموقف نفسه. في الموقف نفسه دي بعملها 5 ازاي؟ ثواني عادي. بالواحد بيقف كده 5 ثواني نفكر، نقعد ناخد نفس عميق. هنعرف نعمل يعني حاجه أنا زي لو انا كده. في مشكله هاخد 5 ثواني يا دكتور يا استاذه ناخد نفس عميق، وبعد كده نفكر هل الموضوع ده مستدعي ان انا ادخل فيه واضر نفسي عشان خاطره. دي حاجه ممكن توقفني لو انا ذكي. ما هو ده فخ. بس مش كل الناس بتعمل كده. لا، ما هو لازم انا اعتبر ان ده فخ. هل انا الفخ ده هقع فيه؟ هل اخلي اللي قدامي يسيطر عليا؟ المعلومه دي مفيده جدا على فكره. فده هو بالظبط فخ. انا هخلي اللي قدامي يسيطر عليا، ولا انا اسيطر على نفسي وابقى انا المتحكم في نفسي. يعني اكلم نفسي شويه. هو 5 ثواني اخد نفس عميق، اعمل مثلا اي حاجه كده تشتت تركيزي، مثلا لو واقف اقعد، لو قاعد اقف. دي الحاجات دي بتبقى كلها صعبه يا دكتور. والله بالتمرين بتبقى سهله. يعني بالتمرين انت بتتكلمي لو انا ممرن نفسي نفسيا كويس هقدر اتعامل مع الموقف ده، ان انا اخد جزئيه كده ستوب، لا انا لازم افكر فيها، هل هي مستدعيه ان انا اعمل مشكله، هل هي لا صح كده ولا انا بتكلم غلط؟ لا صح. ودي حاجه بقى تخليني ان انا اخد خطوه يعني لورا. ما بتجيش فجاه كده؟ لا، ما بتجيش فجاه. لازم ان انا هاخد خطوه لورا في نفس الموقف ده، اخد خطوه لورا كده واقول هو انا الموضوع ده مستدعي ان انا اضيع مثلا نفسي، اضيع مستقبلي عشان خاطر حاجه، عشان خاطر رد فعل انا ممكن اتحكم في نفسي. طب ليه اللي قدامي هو اللي يبقى متحكم فيا؟ صح. طب دي بتفرق في الشخصيه؟ والله هي بتفرق في الشخصيه، بس بالتمرين برضو الشخصيه اللي هي ردة فعلها مندفع
برضو حتى النسبه بتقل، بدل ما هو بيبقى 100% ممكن يبقى 50%. يعني ايه شخصيه رد فعلها مندفع؟ يعني في ناس شخصيتها رد فعلها مندفع، وفي ناس عقلانيه شويه فرد فعلها تفرق؟ طبعا. يعني تفرق بين عقلانيه وبين في ناس ازاي عقلانيه. بقى؟ وضحي لي النقطه دي. يعني عقلانيه يعني انا فكرت بعقلي، شغلت عقلي، وعقلي اصلا وقت رد الفعل بيبقى واقف، بيبقى وقت رد الفعل ان انا مثلا عايزه اضايق حد زي ما هو ضايقني، ده عقلي ساعتها بيبقى واقف. فعقلانيه دي يبقى هو شاطر، يبقى هو نجح وما وقعش في الفخ اللي هو خلاص انا لا انا اللي هسيطر على نفسي، مش اللي قدامي اللي هيسيطر عليا. اللي استنتجته من الحلقه ان انا لازم ابقى مؤهل نفسيا، او ان انا عشان ابقى مؤهل نفسيا لازم رقم 1 التغذيه السليمه، رقم 2 ان انا امرن عقلي، ودي مهمه جدا دي استنتجتها. واحاول افرق بين الشخص وبين ان هو الشخص اللي قدامي مثلا بيستخدم عقله او بيستخدم او بيستفزني أو عشان خاطر بيستفزني. اغلط. صح. هو بيبقى في ناس ساعات بيبقى هو كل هدفها طب ان هي تغلط اللي قدامها. طب مش دي نقطه مهمه، ازاي اعرف اللي قدامي ان هو بيستفزني او ان هو خلاص، يعني ان هو فعلا العقليه دي ان انا هتعامل مع عقليه بتستفزني، هتخليني ان انا افقد التمرين اللي انا اتمرنته. لا، هو الشخصيه اللي قصدها تستفز الانسان اللي قدامها دي شخصيه بتبقى باينه جدا. واللي بينجح فيها، لا انا عارف ان هي الشخصيه بتبقى باينه، بس انا بتكلم ان انا كتمرين في دماغي يعني. ما هو الصح بقى ان انا زي ما بقول لحضرتك كده لازم ان انا اقعد امرن نفسي ازاي اتعامل مع الشخصيه اللي هي مستفزه، لان اكيد كل انسان مهما حاول يتجنب بعض الشخصيات اللي مش مستفزه فهيقابله شخصيات مستفزه غصب عنه. جميل. فلازم امرن نفسي. طيب عايزك بقى تحطي لي نقط كده او حاجات امشي عليها ان انا نصايح بالمعنى الاصح يعني. اول حاجه مش كل واحد بيتعصب بيبقى ضعيف، بالعكس هو بيبقى قوي، بس هو محتاج اللي يوقفه، رد الفعل اللي يوقفه عن التعصب ده. دي اول حاجه. تمام. تاني حاجه ان مش كل واحد برضو يعني يعصبني اسيب له نفسي، اللي هو عادي اتعصب عليه، اعمل ردود انفعاليه قويه سريعه، مش عقلانيه، مش متزنه. لازم اخلي بالي من النقط دي. تمام، دي اهم نقطه. طيب انا بشكرك جدا يا استاذه، انا استمتعت بكلام حضرتك جدا وافدتيني وافدتي المشاهدين واشكرك. ميرسي، ربنا يخليك. طب بشكر حضراتكم وان شاء الله اشوفكم على خير الجمعه الجايه من برنامجكم من المدرج.